نحوس لاعادة الثقة اولا للجميع، المناصرين، الاداره، اللاعبين، احنا كطاقم فني. نظن الفوز، بدينا المقابلة بشكل جيد. هو نظن اللي سهل لنا المهمة هو تسجيلنا هدفين في الشوط الاول، خلى اللاعبين يتحرروا، يلعبوا كما يقول لك مرتاحين نوعا ما بعد الضغوطات اللي كانت عندنا تاع سلسلة النتائج الغير ايجابية. الحمد لله، نظن فوز بدينا به المرحلة الثانية اللي نتمناها تكون مرحلة ثانية في صالح الفريق برج منايل باش نوصلوا للاهداف المحققه، الاهداف المرجوة ان شاء الله. الشيء المهم في هذه المقابلة هو دينا les 3 points plus، يعني سجلنا 4 اهداف. خاصة فرحنا كثير للمهاجمين تاعنا اللي سجلوا، هذا مؤشر ايجابي بالنسبة ان شاء الله. مؤشر.